في 1995 واحد 3 ديال الدراري غادي يدفنوا واحد البنت في واحد الجردة وغيرجعوا لديورهم بحال ما واقع والو. هاد القصه اللي غادي تسمع هي حقيقيه ووقعت في كاليفورنيا. 3 ديال الدراري غادي يصفيوها لواحد البنت. قبل ما نبدا لكم هاد القصه، الا كنتي ما مابونيش فتابونا، حيت القصص الجايين غيكونوا حقيقيين وما كيتقبلهمش العقل. نبداو القصه ديالنا. في واحد النهار في كاليفورنيا في واحد المدينه صغيره غتوقع واحد الجريمه اللي ما كيتقبلهاش العقل. واحد البنت سميتها اليزابيث، كان في عمرها 15 عام وكانت داك النهار في دارهم كتسمع الموسيقى وكتكتب في الدروس ديالها. هاد البنت هادي كان عندها حلم واحد، هو تولي مصممة ازياء، وكانت حوايجها كتخيطهم بيديها. هي ما كانتش كتخرج للزنقه بزاف، ولكن هادشي اللي غيوقع ليها من سابع المستحيلات تكون كتخايل. صونا ليها التليفون وهي غتجاوبها تقول الو وكتضحك. غيجاوبها صاحبها جاكوبا ويقول لها الا كنتي مساليه اليوم يلا نخرجوا نضربوا شي دويره في الغابه ونضحكوا ونشطوا. هي جاوبته وكانت متردده وقالت له مساليه. هو غادي يقول لها بشويه في التليفون راه نخرج انا وصحابي وانتي غنمشيو للغابه، غير غندورو غير شويه وغادي نرجعوا. اليزابيث غتمشي عند الام ديالها وتقول لها ماما راه غنخرج غير شويه وغادي نرجع، ما غاديش نتعطل. هي لبست حوايجها وغادي تخرج وغتمشي لعنده، ولكن هي ما كانتش كتوقع هذه هي اخر مره غترجع فيها للدار. المهم ركبوا في الطوموبيل وهما 4 بهم، هي وجاكوبا وجوزيف وروسي. هما كانوا كيضحكوا معاها، ولكن هي كانت حاسه غتوقع ليها شي حاجه ماشي هي هذه. فاش وصلوا للغابه جاكوبا غيقول لها احنا وصلنا. هي فاش خرجت من الطوموبيل غتشوف ان الحال بدا كيظلم والشجر كبير. هي في الاول داتها تشوكت عليها، ولكن باش ما تبينش ليهم بدات كتضحك معاهم. ما كانتش عارفه بلي هاد الغابه مخبيه واحد السر، وسر مظلم اللي غادي يبدل كلشي. القصه ما غتبداش هنا، القصه بدات قبل ب3 شهور. المهم اجي نعرفوا شنو هو السبب اللي يخليهم يقتلوها. 3 ديال الدراري كان كيعجبهم واحد النوع ديال الموسيقى وكانت كتجيب لهم الهلواسه. كانوا كيعشقوا واحد الفريق سميتو السيلاير، وهاد السيلاير كانت فرقه ديال الموسيقى الشيطانيه. جاكوبا قال لصحابو شنو بان لكم نديروا واحد الحاجه وغادي نوليو مشهورين. فجاوبوا روسي وقال له شنو هي هاد الحاجه. قال له كاينين واحد الطقوس اللي غادي نديروهم وغتفتح لنا باب مع الشيطان. في الاول صحابو بداو كيضحكوا عليه، ولكن فاش بقاو كيسمعوا كل نهار لداك الموسيقى غادي تبدا تدخل لهم داك الفكره ديال باغيين يوليو مشهورين ويوليو بحال داك المغنيين. بدات كتشد فيهم داك الهلواسه ولاو كيقراو الكتوبه ديال طقوس الشيطانيه. جاكوبا غادي يقول لهم خصنا نضحيو بشي بنت عذراء، وهذه هي الطريقه الوحيده اللي عندنا باش نوليو مشهورين. فهنا الناس العاديين كانوا كيهضروا وكيضحكوا، ولكن هما كانوا كيخططوا لواحد الجريمه اللي ما كيتقبلهاش العقل. فقرروا يطبقوا داك الخطه اللي اتفقوا عليها، ولكن اول حاجه خصهم يلقاو هي البلاصه فين غيديروا داك الجثه. فهنا روسو غتجي واحد الفكره جهنميه وغيقول لهم كنعرف واحد الجرده كاينه في واحد الغابه وتا واحد ما كيقدر يوصل ليها، قليل الناس اللي كيوصلوا ليها. والضحيه اللي اختاروا كانت هي اليزابيث، حيت هي كانت ظريفه وكانت كدير في كل شيء الثقه. دابا غادي نرجعوا للهضره اللي قلت لكم قبيله. جاكوبا فاش كان صونا عليها كان هو مخطط مع صحابه شنو غيديروا ليها والجريمه اللي غيديروا ليها. في داك الجرده وقفوا بهم 3 بهم ومعاهم اليزابيث. هما كانوا دايرين راسهم كيتساراو وكيضحكوا، ولكن عينيهم كانت فارشاهم. اليزابيث بدات كتلاحظ بان الصوت ديال الطيور ما كاينش في داك الغابه، وغادي تسولهم تقول لهم واش هاد الغابه هذه ما فيهاش الطيور. جاكوبا بدا كيجاوبها وكيضحك، وقيلا حتى هما خايفين من هاد البلاصه. هما غاديين في الطريق غادي يوصلوا لداك الجرده اللي كانوا مخططين فيها كلشي، وغادي يقول لهم جا الوقت فين غنصفيوها ليها. هي غادي تضحك وغادي تقول له شنو كتقول، واش من نيتك كتهضر؟ ولكن الشوفات ديالهم تبدلوا، وغادي يشدها جوزيف من الكتف ديالها وهي غتبقى تقول له طلق مني، شنو كدير طلق مني. ولكن للاسف هي في وسط الغابه حتى شي واحد ما كيسمعها. فاش كان شدها جاكوبا من كتفها جوزيف غيهز واحد الحجره وغيضربها لراسها، وهي بدات كتفقد الامل في الحياه. روسو كان مخبع واحد الموس، غادي يمشي يجيب داك الموس وبدا كيضربها تقريبا 7 ديال الضربات حتى مول الامانه دا امانته. فاش عرفوا مول الامانه دا امانته هما كانوا ديجا موجدين القبر فين غادي دفنوها في داك الجرده، ورجعوا بحالهم للمدرسه وهما كيضحكوا بحال اللي ما واقع والو. الارض ما عمرها كتخبى على الحقيقه. العائله ديال اليزابيث كانوا كل نهار كيخرجوا كيقلبوا على بنتهم، ولكن الام ديالهم كانت كتبكي، وفين ما كتلاقى الناس ولا صحاباتها كتسولها عليهم كيقولوا لها حنا ما شفناش بنتك. وباها كان كل نهار كيمشي لاي غابه كتبان له كيقلب على بنته وكيعيط اليزابيث، ولكن لا حياه لمن تنادي. داز كثر من 8 شهور على الموت ديالها والناس بداو كينساوها،
حتى جا واحد النهار في مارس 1996 واحد من داك ثلاثه ديال الدراري اللي ارتكبوا داك الجريمه غادي يمشي عند البوليس وغيقول لهم بغيت نهضر لكم على الموت ديال اليزابيث. فهنا الضابط استغرب وقال له شنو كتقول ولدي؟ راسو غادي يجاوبو بدم بارد وغادي يقول له انا اللي قتلت اليزابيث وكانوا معايا جوج ديال صحابي. فهنا هو عاود للبوليس كل شيء وداهم حتى للبلاصه فين دفنوها، والبوليس فاش كانوا كيقلبوا في داك الجرده غادي يلقاو الجثه ديالها. ولكن هاد راسو شنو اللي خلاه يمشي عند البوليس ويعترف ليهم؟ عطاوني الجواب ديالكم في التعاليق نكمل لكم القصه. فهنا المدينه كلها تصدمات والناس ما كانوش متيقين بان اليزابيث قتلوها صحابها وعلاش داروا هاد الجريمه. في واحد النهار 25 مارس 1996 البوليس غادي يشدوهم بثلاثه بهم وغادي يقولوا لهم انتم متهمين بالقتل والتعذيب. المحامي ديالهم كان كيحاول يبرر لهم داكشي اللي داروا وكان كيقول بان الدراري راه كانوا مهلوسين بالموسيقى الشيطانيه، ولكن القاضي كان واضح معاهم وقال لهم هادشي اللي درتوه راه ماشي طقوس، هادي راه جريمه قتل بارده. باش ما يتحكمش عليهم بالاعدام فاعترفوا بالذنب اللي داروا، وفي مارس 1997 غادي يتحكم عليهم ب 25 عام للواحد. الوالدين ديال اليزابيث غادي يرفعوا دعوه على الفريق ديال السيليراي، قالوا باللي الاغاني ديالهم هما السبب في الموت ديال بنتنا، ولكن في المحكمه ترفضت القضيه ديالهم وقالوا بان داك الموسيقى ما كتقتلش ولكن الناس اللي كيرتكبوا داك الجرائم. من بعد 25 عام ديال الحبس جاكوب وجوزيف غادي يخرجوا من الحبس، اما بالنسبه للروسو باقي له عام عاد يخرج وكانوا كيقولوا عليه راه مريض فكريا. فهنا القصه ديال اليزابيث كتهضر على كيفاش الهلوسه والموسيقى الشيطانيه تقدر ترجع من مراهقين مجرمين بلا قلب بلا رحمه. هاد الجريمه ماشي جريمه قتل وصافي، هي نداء باش كل واحد فينا يراجع راسو ويعرف راسو شنو كيسمع وشنو اللي كيأثر عليه وشنو كيدخل العقل. اليزابيث كانت بنت عاديه ولكن القصه ديالها كانت درس للعالم. الشر ما كيجيش من الشوارع، كيجي من اقرب ناس ليك. القصه ديالنا سالت وحاولوا تعرفوا شنو كتسمعوا.